مرحبا بكم في الزاد كلاس روم، اهلا وسهلا. هذه ايبيزود خصصناها ان شاء الله للدو بارتي والا الحاجتين. الحاجه الاولى هي لي فورم دو برودوي روماركابل، الحاجه الثانيه هي لي بولينوم دو سكوند دوغري. ان شاء الله باش نشوفوهم الكل في الايبيزود هذا. الوغ دونك نبداو باللي فورم دو برودوي روماركابل. برشا دي زيتيديون يوحلوا في الفورم دو برودوي روماركابل خاطر يمكن نساوها ولا كيفاه، خاطر ديجا هذوما البارتيات هذوما ريناهم في الكوليج وشويه في الليسي. دونك شنو هما لي فورم دو برودوي روماركابل اللي نلقاوهم توجور موجودين كيلكو سوا في الميكرو، في المات، في الاوبتيميزاسيون، نامبورتو تلقاه. دونك عندنا تروا فورم جينيرالمون اللي هما ال a plus b au carré، عندنا ال a moins b au carré، وعندنا ال a au carré moins b au carré. باهي ال a plus b au carré كيفاش نحلها؟ هي إيجالة a au carré plus 2ab plus 2 fois a fois b، فهمت؟ 2ab plus b au carré. كي تبدا بالموا تبدا a moins b au carré إيجالة a au carré moins في بلاصة البلوس هنا تولي moins 2ab plus b au carré. Le troisième forme اللي هي a au carré moins b au carré اكواتيكال هي a moins b fois a plus b. تعمل بعد ديفلوبمون تاعك تلقاها ترجع هي بيدا تلقاها a au carré moins b au carré. نتعداو توا ان شاء الله للبولينوم دو سكوند ديغري اللي هما اكثريه باش نركزوا معهم برشا. عندنا في الفورم دي بولينوم دي سكوند ديغري هي فورم واحدة، مي بارفوا تلقاها كيف هكا a x au carré plus b x plus c égale à 0. هنا وقت اللي باش نحلوها c'est-à-dire on va chercher x à quoi égal كي تبدا égalité هنا égale à 0، والا تلقاها sous cette forme a x au carré moins b x moins c، يعني في بلاصة البلوس هنا تلقاها موان، والا تلقى a x au carré plus b x moins c égale à 0، والا a x au carré moins b x plus c égale à 0. هي فورم واحدة مي جيست بارفوا يتبدلوا لي سين لا أكثر ولا أقل. باهي généralement polynôme de second degré ولا équation polynomiale de second degré تتحل بالدلتا. الدلتا شنو هي؟ هي l'expression تاعها اكواتيغال هي b au carré moins 4 fois a fois c. شنو هي البي؟ البي هي هذه والA هي هذه والC هي هذه. انت تطلعها في اكزامبل ولا في اكزرسيس تطلع البي والA والC، دونك تطبق عليهم القاعدة نتاع الدلتا كي تيجال b au carré moins 4 fois a fois c. alors هل البرودوي ولا هل العملية هذه ولا الأوبيراسيون هذه نتاع الدلتا ولا السوم نتاع الدلتا تنجم تكون يا تنجم تكون نيجاتيف نحسبوا باش نلقاو عدد نيجاتيف، يا نجم نلقاوها إيجال زيرو سادير نعمل بي أو كاري مان 4 أ سي نلقاها زيرو، وتنجم تكون بوزيتيف يعني بي أو كاري مان 4 أ فوا سي تلقاها عدد بوزيتيف. ألوغ كان هي لقيناها نيجاتيف الساعة في السوليسيون في لونسومبل ار اللي هي من الموا لانفيني حتى اكس بلس انفيني يا با دو سوليسيون، با دو سوليسيون دون ار. وقت اللي نلقاو الدلتا نيجاتيف ما عندنا حتى سوليسيون نقولوا سيت ايكواسيون نادمي با اوكين سوليسيون في دون ار. بار كونتر في لونسومبل زد اللي فيها كالاي هذيك اي او كاري ايكال موان، بالنسبة للي يقراو في اللونسومبل زد عندنا دو سوليسيون اللي هي الأولى شنية هي موان بي موان إي فوا راسين دو موان دلتا سور دو زا، والإكس دو هي موان بي بلس إي فوا راسين دو موان دلتا سور دو زا. هذوما جينيرالمون يقراوها جماعة البريباراتوار ويقراوها الباك بليتو مات وسيونس والانفورماتيك جو كروا هاك. بون احنا قبل جماعة الإيكونومي كنا نقراوها زاد لونسومبل زد. enfin نرجع لو بليز امبورطون هذه وقت اللي تبدا الدلتا نيجاتيف دونك يا با دو سوليسيون دو ار. دونك وقت اللي الدلتا هنا ايجال زيرو il y a une solution double. اش معناها ايجال زيرو؟ سيتادير كي نحسب انا بي او كاري مان 4 ا فوا سي نلقاها ايجال زيرو، دونك اوتوماتيكمون نقول il y a une solution double. اش معناتها solution double؟ سيتادير x1 ايجال x2. علاش x1 ايكال x2؟ خاطر عندنا هنا البونديراسيون تاع الاكس او كاري سيتادير فما 2 اكس باش نلقاو x1 و x2.
بارفوا الاكس 1 والاكس 2 هذوم يكونوا ايكيفالون ولا ايغو. وقتاش؟ في الحالة انه تكون الدلتا ايجال زيرو. دونك راهي الاكس 1 ايجال اكس 2 كي تيجال السوليسيون شنو هي ديريكت نمشي نحطها، هي موان بي سير 2 ا، موان بي سير 2 ا. الوغ نشوفوا الكا توازيام كا اللي هو وقت اللي تلقى الدلتا هذه بوزيتيف، عدد بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف. دونك il y a deux solutions. السوليسيون الأولى هي x1 qui est égal à moins b plus racine de delta sur 2a. والسوليسيون الثانية اللي هي x2 سميناه est égal moins b moins racine de delta sur 2a. فوالا هذوما لي دو سوليسيون وقت الدلتا تكون بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف. باهي فما دوتر كا اكسبسيون هذوما في عوض باش تقعد تخدم في هذم الكل. قبل كل شيء تبسيرفي انت الفورم نتاعك لهنا نتاع البولينوم تشوفه وتحسب العملية الزوز عمليات هذوما. تحسب ال A plus B plus C. كان لقيتهم إيجال زيرو اوتوماتيكمون برا حط ال x1 هي A هي دونك كي تلقاهم زيرو دونك ثما دو سوليسيون. السوليسيون الأولى اوتوماتيكمون هي A والسوليسيون الثانية هي C sur A. باهي هذوما الكل تو نشوفو ديزيكزومبل عليهم الكل، هذوما الكل كيك سوا في البرودوي ريماركابل ولا في البولينوم دي سكون ديغري. والحالة الثانية الحالة الخاصة الثانية هي اللي كي تحسب انت A موان B بلس C ولقيتهم يقال زيرو دونك اوتوماتيكمون زاد انا دو سوليسيون، الأولى راهي موان 1 والثانية راهي موان C سور A. فوالا باهي هكا كملنا البروبريتي نتعداو ديريكت ان شاء الله للاكزرسيس. الوغ هنا باش نبداو بالبرودوي ريماركابل خديت انا 3 اكزومبل تاع برودوي ريماركابل. عندي لهنا 3 اكس بلس 5 او كاري اكوات ايغال هي ما قلنا ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري. دونك 3 اكس او كاري faites attention 3 x au carré entre parenthèses 3 x faites attention هنا plus 2 fois 3 x fois 5 plus 5 au carré. 3 x au carré هي 3 au carré fois x au carré اللي هي 9 x au carré plus هذا كله باش تلقاهم 30 خاطر 2 fois 5 ça fait 10 10 fois 3 x هي 30 x plus 5 au carré هي 25. باهي عندنا 3 x moins 5 au carré هنا تقولش عليها a moins b au carré هي 3 x au carré moins 2 fois 3 fois 3 x fois 5 plus 5 au carré qui est égal à 9 x au carré moins 30 x plus 25. وعندنا لهنا التروازيام فورم اللي هي a au carré moins b au carré 3x au carré moins 5 au carré à quoi égale هي 3x moins 5 fois 3x plus 5. Alors نتعداو البولينوم دو سكوند ديغري باش ناخدو اكزومبل تاع كل كا. دونك الكا الاولاني عندنا 3x au carré plus 5x plus 7 égale à 0. اول حاجه لازمك تديفينير الا والبي والسي. هي هذه الا ال5 هي البي هذه الا 5 هي البي 5 ما تاخدوش ال 5 اكس 5 هي البي والسي هي السات لهنا هذه السي واضح. باهي قلنا الدلتا هي بي او كاري موان 4 ا سي. البي او كاري نمشي ناخذ 5 او كاري موان 4 فوا ا هي 3 والسي هي 7 لقيتها موان 59. موان 59 ظاهر اللي هو نيجاتيف دونك دون ار هي با دو سوليسيون. باهي تعداو ليكزومبل الثاني عندي 4x au carré plus 4x plus 1. الA هي 4 البي هي 4 والسي هي 1. دونك نطبق القاعدة متاع الدلتا بي au carré هي 4 au carré moins 4 fois 4 fois 1. دونك 4 au carré هي 16 moins 4 fois 4 fois 1 زائد moins 16 دونك 16 على 16 تعطيني صفر. دونك l'équation هذه elle admet une solution double x1 qui est égal à x2 اللي هي moins c sur plutôt moins b sur 2a اللي هي moins b اللي هي moins 4 sur 2 fois a اللي هي 4 sur 2 fois a fois 4 اللي هي تعطيني moins 4 sur 8 qui est égal à moins 1 demi. باهي نشوف الكا الثالث عندي 2x au carré moins 3x moins 2 qui est égal à 0. دونك كالعادة الA هي 2 هذه الA البي هي موان 3 فيت اتونسيون هنا هذه كلها موان بي بليتو هذه كلها البي هذيك البي هي موان 3 ولهنا السي هي موان 2 هذه كلها السي فيت اتونسيون
ثم ايتيديون يقول لك ناخذ كان الدو برك لهم بالك فات اتونسيون تنساش السينما لهنا والسينما لهنا باهي كان كيف جاتني على مثلا موان دو اكس او كاري زاد الأ راهي موان دو مي لهنا عندي كان دو دونك هذه هي الأ هي دو باهي نطبق القاعدة هي بي او كاري هي موان 3 او كاري موان 4 فوا 2 فوا موان 2 هذه الأ وهذه السي دونك البي او كاري هي موان 3 او كاري تعطيني 9 9 بلس هذا كله 16 خاطر علاش خاطر عندي هنا موان 4 وهذا كله موان 4 موان 4 فوا موان 4 تعطيني بلس 16 دونك 9 بلس 16 صافي 25 دونك لهنا راسين دو دلتا هي راسين دو 25 كي تيكالا 5 ال5 بطبيعة الحال هو بوزيتيف عدد بوزيتيف دونك لهنا احنا في التروازيام كا دونك وقت اللي تبدا دلتا بوزيتيف قلنا elle admet deux solutions السوليسيون الاولى x1 هي موان بي موان بي موان راسين دو دلتا موان بي اش معناتها هنا يعني موان 3 موان 3 هي 3 3 موان راسين دو 5 c'est-à-dire موان 5 sur 2a 2 fois 2 ça fait 4 donc 3 moins 5 ça fait moins 2 sur 4 تعطيني moins 1 demi والx2 هي moins b plus racine de delta sur 2a ça fait 3 plus 5 sur 4 تعطيني 8 sur 4 ça fait 2 باهي شنو معناها توا السوليسيون تاع البولينوم سكوند ديغري سيتادير انا هالاكسبرسيون هذيا راني نجم نكتبها كيف هكا سو فورم دان بولينوم اللي هي x moins solution الأولى moins x1 fois الx بولينوم مش معناها بولينوم هو جذاء مشترك كله جذاء مضروب في جذاء آخر x moins solution الثانية moins x2 واضح دونك السوليسيون الأولى هي moins 1 demi دونك moins par moins تولي بلوس ولهنا x moins 2 كي نديفلوبيها انا سيتادير راني كي نديفلوبيها هذوما باش نرجع نلقاها هي بيدا اي برا نديفلوبيها سيدي عندي اكس فوا اكس هي اكس كاري اكس فوا موان 2 هي موان 2 اكس بعد نديفلوبي هذا ان ديمي بلس ان ديمي اكس بلس ان ديمي فوا موان 2 صافي موان 1 باهي نجمع توا الاكس وكاري هذيك وحدها ما عندي لهنا نوحد المقامات باش نلقاه موان 3 ديمي اكس موان 1 يا مسيو تو قلت توا بكري قلت راني باش نلقاو نفس الريزلتا اللي هي هذه انا ما مش كيف هذا ما مسيو فوالا يعطيك الصحه ما مش كيف مي كان تلاحظ انت لهنا تقسم هذه كلها على 2 تلقاها هي بيد 2 سور 2 تقعد لي اكس كاري موان 3 سور 2 هاي موان 3 ديمي اكس موان 2 سور 2 تقعد لي موان 1 واضح باهي اخر اكزومبل باش ناخذ الكال قلنا ليكسيبسيون هذاك باش تلاحظوا من الاول دونك عندي 18x au carré moins 15x moins 3 لاحظ انه ال a plus b plus c égale 0 اش معناتها يعني 18 إلا 15 تعطيني 3 3 إلا 3 صفر دونك اوتوماتيكمون نمشي نحط ال x1 هي a وال x2 هي c sur a voilà c sur a اللي هي moins 3 sur 18 qui est égal à je dois diviser les par 3 من فوق par 3 تقعد لي moins 1 sur 6 فوالا هكا كملنا ميرسي اللي تابعتوني حتى الاخر الابيزود هذه تريز امبورطون تطلبها برشا عن زيتيديون خاطر نساوها دونك ميرسي اللي تابعتوني حتى الاخر كان عجبك الفيديو لايكيه ما تنساش باش تبارطاجيه لاصحابك وصحابكم برشا وكان مازلت ما عملتش ابوني دونك كوم دابيتود انزل على الابوني وانزل على الكلوش المركوزه بجنبها باش تتبع اي فيديو نعملو ميرسي ونشوفكم في الفيديو الثاني